فلتر، انا داير الفلتر يا الطحان يا برخص. Pourquoi؟ قولي لنا pourquoi هجرتي من بلعباس رحتي من مغنية رحتي لبلعباس؟ Pourquoi ما قلتي لهمش راه رحتي من المغنية لبلعباس؟ Pourquoi؟ بوخرا ماشي pourquoi. الله ينعل والديك ويورد على الوالدين امك الكرش اللي جابتك. هو من الاخر انا نقولها لك، لو كان جا فيك ريحه الرجال كان قلعت ربتك من الكرسي انت وشي وحدين تاني ما همش يجبدون علاه يجبدوا. عاد كلشي تلميتها ولات مزينها. ها ربي ربي داير ما باس. Pourquoi انا ولاتي من المغرب رحتي سكنتي في بلعباس؟ جيبي لي دوسياتك، جيبي لي دوسيات. انا نقول لهم قبلك يا ما تخممش، انا راهي صالح، انا خامش عايش في الطوس كيما بو مرزاق وفرح، عايش مع سيادك في اللي الطواليت خازت واحد حاشاكم، خرج من تدخل من مورا تلقى ريحه الخنزير. الطواليت تاعي تشعشع غير انا ولادي.